السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نديرو exercice 3 préparation de fin de module courant continu. نبداو على بركة الله exercice 3. لدينا السيركوي على هذا الشكل. Générateur E, la résistance R1, la résistance R2, la résistance R3, la résistance R4, la résistance R5, la résistance R. Les bornes de résistance A et P. لدينا les données E égale 10 volts, la résistance R1 égale 100 kΩ, la résistance R2 égale 100 kΩ, la résistance R3 égale 25 kΩ, la résistance R4 égale 50 kΩ. La résistance R5 égale 25 kΩ. دونك هادو هما لي دوني. الآن نمرو نشوفو كيستيون. Utiliser le théorème de Thevenin pour calculer le courant I circulant dans la résistance R. دونك غادي نحسبو لو كورون المعرف في لي ريزيستونس R. باش نحسبو لو كورون غادي نطبقو تيوريم دو تيفنا. غادي نحسبو او تيفنا و ار تيفنا عاد نكالكيلو لو كورون اي. دونك الان نمرو ونكالكيليو او تيفنا. دونك ملي كنبغيو نحسبو او تيفنا غادي نديبرونشيو لا شارج. دونك المونطاج غادي يولي على هذا الشكل. لي بورن A, les bornes P. Générateur E, R1, R2, R3, R4, R5. L'obtention de borne IAP E تيفنا. الآن غادي نحسبو E تيفنا إيكال IAP إيكال IA موان IP. دونك E تيفنا كتساوي IA موان IP. دونك الآن غادي نحسبو IA ونحسبو IP. نحسبو الآن IA إيكال IA إيكال طونسيون IR2 لأنهم أون بارايل عندهم لا ميم طونسيون إيكال IR2 إيكال. دونك لوا د مايل غادي نطبقو ديفيزور دو طونسيون نحسبو طونسيون IR2 إيكال E فوا R2 sur R2 plus R1 إيكال 10 فوا 100 sur 100 plus 100 إيكال 5 فولت. IA إيكال 5 فولت.
الآن مرة نكالكيليو طونسيون يو بي. يو بي إيكال طونسيون ديال لا ريزيستونس اي ار 5 لأنهم أومباري عندهم لا ميم طونسيون. غادي نطبقو الواد مايل وغادي نحسبو الطونسيون اي ار 5 يو ار 5. دونك لي ريزيستونس عندنا اون سيري غادي نطبقو ديفيزور دو طونسيون اي ار 5 إيكال او فوا ار 5 sur R5 plus R3 plus R4 لأنهم اون سيري plus R3 plus R4 إيكال 10 فوا 25 sur 25 plus 25 plus 50 égale 2,5 volts. IP égale 2,5 volts. دونك الآن كالكينا اي بي وكالكيلينا اي ا. دونك الآن بقى لينا غير نحسبو او تيفنا. او تيفنا إيكال اي ا بي إيكال اي ا موان اي بي إيكال 5 موان 2.5 إيكال 2.5 فولت. او تيفنا. الآن نمرو ونكالكيليو ار تيفنا. ار تيفنا ملي كنبغيو نحسبو ار تيفنا غادي نديبرونشيو الجينيراتور ونديبرونشيو لا شارج. دونك المونطاج غادي يولي على هذا الشكل. لي بورن ا لي بورن بي R1 R2 R3 R4 R5. دونك كيف ما كتلاحظوا هذا هو المونطاج. الان غادي نحسبوا ار تيفنا. الا خلينا المونطاج على هذا الشكل بزاف ديال الاشخاص غادي يلقاو مشاكل باش يحسبوا ار تيفنا. لذلك غادي نبسطوا المونطاج باش الجميع يتمكن باش يحسب ار تيفنا. اول حاجه نبداو بالطرف الاول ا لي بورن ا لدينا واحد نو على هذا الشكل. لا ريزيستونس ار او ار 2 اون باراليل R1 R2 الطرف ديال لا ريزيستونس R1 كاين واحد نو كاين واحد فيل كونديكتور كيربط ما بين دو لا ريزيستونس R1 و R2 كيترسم على هذا الشكل. دونك كيف ما كتلاحظوا كاين فيل كونديكتور كيربط ما بين R1 و R2 والطرف الاول ديال لا ريزيستونس R3 كيتربط مع النو ديال R1 على هذا الشكل R3 و R3 اون سيري مع لا ريزيستونس R4 و النو 2 كتربط مع لا ريزيستونس R5 اون سيري مع لا ريزيستونس R5 و R5 و R4 كتجمع بيناتهم واحد نو اللي هي لي بورن بي على هذا الشكل لي بورن بي. دونك كيف ما كتلاحظوا الان المونطاج تبسط. الان غادي نحسبوا ار تيفنا. لا ريزيستونس R1 و R2 اون باراليل R1 2 égale R1 fois R2 sur R1 plus R2 égale 100 fois 100 sur 100 plus 100 égale 50 كيلو أوم. R1 2 égale 50 كيلو أوم. دونك الآن حسبنا R1 2 R1 و R2 ولاو ريزيستونس وحدة R3 و R4 اون سيري R3 4 égale R3 plus R4 égale
25 بلس 50 إيكال 75 كيلو أوم. لا somme ديال لي ريزيستونس R3 R4 امبارية مع ريزيستونس R5. R3 4 5 égale R3 4 fois R5 sur R3 4 plus R5 égale 75 fois R5 25 fois 25 sur 75 plus 25 égale 18,75 كيلو أوم. ارتبنا لا somme ديال ريزيستونس R1 و R2 أولي أون سيري مع لا somme ديال ريزيستونس R3 و 4 و 5. R1 2 plus R3 4 5 égale 18,75 plus 50 égale 68,75 كيلو أوم. ارتبنا égale 68,75 كيلو أوم. الآن نمرو غادي نكالكيليو لو كورو إي. دونك المونطاج غادي يولي على هذا الشكل. E تيفنا R تيفنا لا ريزيستونس R لو كورو إي. غادي نطبقو الواد ماين وغادي نحسبو لو كورو إي. E تيفنا إيكال R تيفنا بلس R لا somme ديال لي ريزيستونس فوا لو كورو إي. I égale E تيفنا sur R تيفنا بلس R. دونك هادي هي الغولاسيون اللي كنخدمو بها ديما ديال الكورو ملي كنطبقو الواد ماين. إيكال E تيفنا إيكال 2,5 sur 68,75 R إيكال 100 بلس 100. نسيت كاع ما كتبت لكم R لا فالور ديالها. R إيكال 100 كيلو أوم. إيكال 0,0148 ملي أمبير. نحولو هاد النتيجة الميكرو أمبير نضربو في 10 أس 3 إيكال 14,81 ميكرو أمبير. إي إيكال 14,81 ميكرو أمبير. ملي كنبغيو نحولو من الملي أمبير لميكرو أمبير نضربو في 10 أس 3. نكتبها لكم هنا من الملي أمبير لميكرو أمبير نضربو في 10 أس 3. دونك هادي هي الطريقة باش كنحسبو الكورو. كنحسبو او تيفنا ار تيفنا هذا كنحسبو لو كورو اي كما لاحظتوا في ليكزيرسيس 3 اللي درنا. نتمنى انكم استفدتوا من هذا التمرين. شكرا لمتابعتنا هذه الحلقة. الى حلقة قادمة.